السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس رقم 14 من شرح برنامج مايكروسوفت اكسل. درسنا النهاردة هيكون بعنوان دالة اف. هنتعرف في درس النهاردة على دالة اف وازاي نستخدمها بصورة مبسطة. دالة اف من اكتر الدوال او من اشهر الدوال الشرطية اللي بستخدمها في الاكسل. قلنا قبل كده ان كل دالة بيبقى لها مجموعة من الارجيومنتس او العوامل. في دالة اف زي ما هو موضح هنا كده بتاخد 3 ارجيومنت او 3 معاملات. لازما علشان تشتغل تديها 3 معطيات او 3 معاملات. اول معامل اسمه الشرط اللي هو اللوجيكال تيست. دالة اف احنا قلنا انها دالة شرطية، انت بتديها اختبار او لوجيكال تيست بتشوف هل هو اتحقق او ما اتحققش. يبقى اول حاجة لازم تديها لها وهو الشرط. تاني حاجة جواب الشرط في حالة التحقق وفي حالة عدم التحقق. دي تالت حاجة. يبقى أنا لما بكتب دالة اف بقول له ايه هو الشرط، وفي حالة حدوثه اعمل ايه، وفي حالة عدم حدوثه او تحققه اعمل ايه. دي بعض المقارنات او عوامل المقارنات اللي هنستخدمها في المثال اللي جاي. اكبر من واقل من، اكبر من او يساوي، اقل من او يساوي، بتوين، بيساوي. زي ما اتعلمنا دايما انه بالمثال يتضح المقال. خلينا ناخد مثال على دالة اف، نفس المثال اللي كنا شفناه قبل كده. عاوزين نقول له في العمود دوت لو الطالب اعلى من 50 فهو كده ناجح، اقل من 50 فهو كده راسب. هنستخدم هنا احتمالين فقط، احتمال ناجح او راسب. طبعا اقدر استخدم في دالة اف احتمالات كتيرة، لكن احنا لسه في البداية بنشرح المقدمة، فخلينا نستخدم دالة اف. فخلينا نستخدم دالة اف علشان نشوف الطالب ده ناجح او راسب. هنقول هنا بيساوي اف. دي دالة اف علشان اختارها بضغط عليها دبل كليك او بضغط تاب. لاحظ قبل كده برضو قلت لك في هنت كل دالة او في تلميح كل دالة بيقول لك هو محتاج منك ايه. اول حاجة محتاجة اللوجيكال تيست، تاني حاجة محتاجة الفاليو اوف ترو، القيمة أو النتيجة في حالة الشرط اتحقق، وثالث حاجة النتيجة في حالة عدم تحقق الشرط. احنا هنا محتاجين نقول له اف ان درجة الطالب أعلى من 50 رجع لي ان هو ناجح، ولو أقل من 50 قول لي ان هو راسب. عاوزك دايما وانت بتعامل مع دالة اف او مع اي دالة اتكلم معاه. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني انت دلوقتي لو فاهم الداله وفاهم الهنت دوت والارجيومنت بتاعتها مش هتتلخبط. دلوقتي احنا بنقول له اف ونفتح قوس. اول حاجه محتاجينها الشرط. هو اعتبر اكسل بيسالك بيقول لك انت عاوز ايه يا حاج؟ قول له اف ان الخليه دي حددتها على طول. طبعا انا عارف ان الخليه دي فيها درجه نهائيه، مالها؟ انت كده لسه ما كملتش الشرط. اف ان الخليه دي اكبر من او يساوي 50. كده انت عملت الشرط. في فروقات بين نسخ الاكسل علشان تفصل بين كل ارجيومنت والتاني. لاحظ هنا في الهنت ان الفاصله عباره عن كوما. في اصدارات تانية من الاكسل بتكون الفاصله بين كل ارجيومنت والتاني عباره عن فاصله منقوطه. خد بالك من النقطه دي. هنا بيقول لك الفاليو اف ترو. انت كده خلاص اديته الشرط. بيسالك بيقول لك لو الشرط ده اتحقق ارجع لك ايه؟ هنقول له لو الشرط اتحقق اللي هو اكبر من او يساوي 50 اذا دوت ناجح. ولاحظ هنا ان انا كتبت كلمه ناجح بين دبل كوتيشن او علامتين تنصيص، لان احنا كلمه ناجح دي تعتبر سترينج يعني نص. طبعا هنفهم في كورس تاني، كورس الفي بي اي، انواع الادخالات سواء كانت سترينج او غيره. تابع معايا بس الكورس دوت اول باول، وان شاء الله تعرف الكلام ده في كورس متقدم معانا على القناه برضو ان شاء الله. انا هنا قلت له القيمه في حاله تحقق الشرط هتكون ناجح. عاوز بقى اقول له القيمه في حاله ان الشرط ما تحققش. هعمل كوما، ولاحظ ان الكوما دي ممكن تتغير تكون فاصله منقوطه لو في اصدار تاني. اقول له خلينا نكتب الاول
دبل كوتيشن ونقول له ايه يا معلم راسب. بعد كده نضغط انتر. لاحظ هنا كتب معايا، هو راح على الخليه دي وطبق عليها الداله دي داله اف، شاف ال 80 دي اكبر من 50، ايوه خلاص رجع لي جواب الشرط اللي هو الاولاني في حاله تحقق الشرط. علشان نعمل نسخ للصيغ زي ما اتعلمنا بنستخدم مقبض التعبئه. شوف هنا الخليه دي معلم دوت جايب 33 بس، فده كده يعتبر راسب. خلينا برضو نتاكد ونكتب هنا مثلا 20 ونشوف ده على طول طلع ان ده راسب. كده انت اتعلمت داله اف البسيطه اللي بقدر اكتبها في حاله احتمالين فقط. طيب دوت مثال تاني خلينا نطبقه مع بعض، وهو مثال لبيانات الموظفين، ومحتاجين نشوف كل موظف لو الجوب ريتنج بتاعه او المعدل الوظيفي بتاعه اكبر من 4 هنديله بونص 2000 جنيه مثلا. نعمل القصه دي ازاي؟ هنيجي هنا وهنقول يساوي اف، قلت لك قبل كده عشان خاطر ما تتلخبطش كلم الاكسل، قول له اف ان الخليه دي اكبر من او يساوي 4 رجع لي 2000، والا ما ترجعليش حاجه. بسيطه خالص اهي. يبقى اف ان الخليه دي مالها اكبر من او يساوي 4 رجع لي. كلمه رجع لي دي معناها ان انت بتنقل على طول على جواب الشرط. عشان تنقل على جواب الشرط او الارجيومنت او المعامل الثاني بتضغط كوما. اعمل ايه في حاله ان هو الشرط حقق؟ رجع لي 2000 جنيه او 1000 جنيه، خليه بونص 1000 جنيه بس. طيب لو الجوب ريتنج ما اقل من 4 خلاص ما ترجعليش حاجه. ممكن اسيبها فاضيه وممكن اعمل مثلا شرطه. طبعا الشرطه تعتبر سترينج فانا هكتبها بين علامتين تنصيص، واقفل القوس واضغط انتر. المعلم دوت الجوب ريتنج بتاعه 1. خلينا نطبق على كله. شوفنا هنا كده ايه، بيروح يشوف الشرط ويطبقه. دالة سهلة وبسيطة ومهمة جدا ومشهورة جدا وهتستخدمها كتير جدا. عاوزك تتدرب عليها كويس على الاحتمالين فقط، لان احنا بعد كده هنستخدم حاجة اسمها نستد اف او دالة اف المركبة. مش هتعرف تستخدمها او مش هتعرف تتعلمها كويس غير لما تكون اتدربت كويس جدا على الدالة دي. وبكده نكون خلصنا دالة اف. ما تنساش تعمل اشتراك في قناة اليوتيوب، ولو مش متابعنا على تيك توك تعمل متابعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.